به أولي الألباب والنهى المستكملين الشرفا. قال ابن الجوزي في صيد الخاطر لما تفكر وتأمل في أهوال وعرصات يوم القيامة ونظر إلى أعمال العاملين وتفريط المفرطين وكسل المتقاعدين عن طاعة رب العالمين، فقال وكأنه يحكي ويحدوك إلى أرض المحشر الآن، قال ومما يزيل كسلك إن تأملته، ومما يزيل كسلك إن تأملته. عارف أنت قاعد كده أحيانا تلاقي نفسك تحدوك إلى الخباثة. طب جزء قرآن مفيش، طب نرفع الراندة ب100 استغفار، طيب والنهاردة ليلة الجمعة، طيب ده ليلة الصلاة على النبي، طب نصلي على النبي شوية، طب سورة الكهف، طب الورد ما جبناهوش النهاردة، مفيش، مش لاقي. طب قيام الليل ده الساعة 12 بالليل دلوقتي وباقي ساعة ويتنزل الملك هل من سائل هل من تائب. طب نتصدق، ما الراجل ده محتاج وانا متاكد ان هو محتاج، مش كسلان كده. طب العشاء بتاذن ما تنزل، ما احنا مصلين المغرب وكل يوم الحمد لله بنصلي العشاء، طب خليها بكره، طب نروح، طب بنصلح بين المتخاصمين، نعمل اي حاجه تقربنا من ربنا. لا مش لاقيه ومش شايفه ومش عارفه ومش حاسه حاجه، مش عارفه ايه اللي يصحيني ان انت تعيش اهوال يوم القيامه، ان انت تعيش افراح يوم القيامة، ان انت تعيش نعيم القبر لما تلاقي العمل اللي انت بتكسل عنه دلوقتي ده سيكون معك رفيقك في قبرك. عارف انت بعد ما تسأل من ربك ويجاوب، ما دينك ويجاوب، من نبيك ويجاوب، تتغير الدنيا في القبر. فإذا بمناد يأتي من السماء صدق عبدي، هو ده عبدي، فأفرشوه من الجنة، بقى القبر جنة، وافتحوا له بابا إلى الجنة، بقى القبر روضة ما بعدها روضة في كل شيء، في سعة القبر. فأفرشوه من الجنة والبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة فيأتيه من نعيمها ومن ريحها ومن طيبها. فجأة يهيأ له، يمثل له رجل حسن الوجه حسن الثياب طيب الرائحة. من أنت؟ ده جديد الكلام ده، أنا عارف، ولقد جئتمونا فرادى، مش هيكون حد معايا، أنا عارف. كما عند البخاري يتبع الميت 3: المال والأهل والعمل، فيرجع 2 ويبقى العمل. أنت مين؟ فيقول أنا عملك الصالح. أنا اللي أنت بقى ممكن تكسل عني دلوقتي ده، الكلام ده هو اللي يجيبك، الكلام ده وكأنك الآن تراه. أنا عملك الصالح، أنا صيامك، أنا صلاتك، أنا قرآنك، أنا صدقاتك، أنا برك للوالدين، صلتك للرحم، كسبك للحلال، أنا حسن خلقك مع الناس. أنا اللي أنت عملتني. هو ده بقى العمل اللي أنا بتكلم فيه. أنا عملك الصالح معك إلى يوم القيامة. ودي المصيبة أو الفرح معك إلى يوم القيامة نوانيسك. المصيبة بقى عند التاني، بعد ما يضرب من ربك ما عرفش، من دينك ما عرفش، من نبيك والله ما عرف، فيضرب بمطرقة من حديد وينادي مناد من السماء أن كذب. ما يقولش عبدي، أنت مش عبدي، أن كذب. بعديها يهيأ له رجل سيء الوجه منتن الرائحة. من أنت؟ أنا عملك الخبيث، أنا الزنا، أنا الربا، أنا السب واللعنة، أنا ترك الصلاة، أنا البدع، أنا كفرك بالله، أنا عملك الخبيث. المصيبة فين بقى؟ معك إلى يوم القيامة، في الحفرة دي، بالنتانة دي، بالمنظر ده، بسوء المنقلب ده، معك إلى يوم القيامة. ابن الجوزي قال لك لو انت كسلان خش قبرك وشوف عملك اللي انت بتزهد فيه دلوقتي مش هتلاقيه بعد كده، عشان مصيبة الميت لما بيموت ربنا سماه مصيبة لأنه انقطع عن العمل واتقفل عليه بالطين. طب نجيب جزئين ما عادش ينفع، طب نتوب من ذنبين ما ينفعش، طب أصوم لي يومين وتصدق بجنيهين، طب أروح أعمل عمرة، طب أصلح أمي وأرجع أختي وأحسن إلى جاري وأولادي ألحقهم. ضاع الكلام، ما عادش ينفع خلاص.
فإذا أصابتكم مصيبة الموت عشان دي. طب عايش على إيه؟ عمل العاملين. حد صدق لي؟ حد افتكرني؟ طب فين ولادي؟ طب عملوا لي عمرة. مش هينفع يقول حد صلى عني، لأنه ما ينفعش. فاللي انت بتزهد فيه دلوقتي ده لن تراه بعدها. ومما يزيل كسلك إن تأملته أنت تخايلت ثواب المجتهدين، أي العاملين الصائمين القائمين الراكعين الساجدين الصائمين الداعين المتصدقين الذاكرين الخاتمين للقرآن. أنت تخايل ثواب المجتهدين وقد فاتك خلاص. طب رب ارجعون، كلا. طب ارجع واشتغل، ما عادش ينفع. مش بقول لك مصيبة؟ أنت تخايل ثواب المجتهدين وقد فاتك. وبعد كده ابن الجوزي حب يهزك كده ويقول لك فوق بقى، انت عارف انت بتعمل ايه؟ كيف بك إذا قمت من قبرك فقربت نجائب النجاة من وهو على القبر ولي الله، ليس له أن يحزن، ليس له أن يتعب، ليس له أن ينصب. يخرج من قبره ويرفع المجاديل يلاقي نجائب مرصعة بالذهب في انتظاره. يوم نحشر غير نسوق يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. الوفد لا يأتي إلا مكرما، وأول التكريم أن يأتي راكبا. غير نسوق بقى، ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. كيف بك إذا كنت من قبرك فقدمت وقربت نجائب النجاة لأناس وتعثرت وتسارعت أقدام الصالحين على الصراط وتحبطت وقفت بقدمك. هيهات هيهات، ذهبت حلاوة البطالة. فاكر الكسل؟ فاكر لما نمنا عن الصلاة؟ فاكر لما سيبنا وردنا؟ فاكر لما قصرنا في عمل الخير؟ فاكر لما بخلنا بالصدقة؟ فاكر لما اشتريت نومة بالجنة وانت عارف كما عند مسلم وانت حافظ النبي قال ربنا يتنزل الآن، وانت عندك ذنوب نفسك ربنا يغفر لك، ما تقوم وتقول له أنا مذنب اغفر لي، أنا مريض اشفيني، أنا محتاج دويني، أنا عايز أعف نفسي جوزني، أمي تعبانة اشفيها، على بساط القرب لترحل إلى الله به فتكون من الفائزين برضوانه. فاكر؟ فبيقول لك هيهات هيهات، ذهبت حلاوة البطالة. وانا جاي من الشغل وتعبان بقى فنبيع العشاء دلوقتي، وانا جاي من الشغل وتعبان بقى ونبيع الفجر دلوقتي، والنومه حلوه بصراحه والدنيا واحله بره. نمت استريحت وكنت صايم، والساعه 10 الصبح والفطار جه قدامك في المكتب والناس بتفطر، ما تقرب تفطر، لا انا صايم، قرب افطر، لا انا صايم، لا انا هفطر بقى. فطرت وبقيت كويس. فين اثر الراحه دي دلوقتي؟ ذهبت حلاوة البطالة وبقي رسوب الندامة. المنظر وحش قوي يوم القيامة على الناس اللي عندها قلب، اللي عندها قلب. أبى الله عز وجل إلا أن يحشر المتقين إليه وفدا، جماعة زمرة كما عبدوه جماعة وزمرة. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون، ده المتقبة، لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر. عايز أنا إيه؟ وتتلقاهم الملائكة. المنظر ده صعب على اللي فرط، لما يشوف ناس يحشرون إلى الرحمن وفدا وغيرهم يساق إلى جهنم وردا. ناس وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. ده زمر وده زمر. أراد المنافقون أن يندسوا في وسط المؤمنين يوم القيامة ليخادعوا الله
ولكنه كان خادعهم في الدنيا والآخرة. فجاء النداء مدويا في أرض المحشر: وامتازوا اليوم أيها المجرمين. يجوا على جنب، المجرمين يتميزوا عن صف المؤمنين. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. فذهبت حلاوة البطالة. عايزين نصالح النبي صلى الله عليه وسلم، عايزين ندافع عن النبي بالعمل. هرجع بسرعة كده في 10 دقايق لسيدك النبي. هو معاذ قاعد معاه فبيقول له: كيف النجاة؟ شغلتهم النجاة، شغلتهم الجنة والفوز بالجنة والفرار من جهنم. يا رسول الله مرني أو أخبرني بعمل يدخلني الله به الجنة جزاك الله خير ويباعدني عن النار. قال: لقد سألت عن عظيم وإنه لا يسير على من يسره الله عليه. تعبد الله ولا تشرك به شيئا. وراح مديله بقى وصية النجاة: وتقيم الصلاة. مفيش مرة ربنا قال أو النبي علمنا قال: أدوا الصلاة فلتأتوا بالصلاة، افعلوا الصلاة، صلوا الصلاة، لا أقيموا الصلاة. عشان تعرف انت فين من النبي ومن صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. تعال نعمل اختبار عشان نقوم واحنا خدنا حاجة بقى وتشغلنا الأسبوعين اللي جايين دول. صلاتك امتى وفين وازاي؟ امتى بتصليها؟ امتى؟ ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. الظهر بوقته والعصر بوقته والمغرب بوقتها والعشاء بوقتها والفجر بوقته وقيام الليل وقته. صلاه المقربين كل حاجه ليها وقتها. زي ما انت اي حد بيجي بيكلمك: يا ابا يا ابا انا عايز اتجوز، كله بوقته. طب عايزين نطلع مش عارف نعمل ايه، كله بوقته. عند ربنا برضه كله بوقته. صلاتك، غالب صلاتك امتى؟ بتصلي حيث أمرك هواك في الوقت الذي تختاره أنت أم الذي ناداك فيه مولاك؟ يعني الظهر في وقته والعصر في وقته والمغرب في وقتها، ولا ايه الأخبار؟ طيب فين؟ في بيتك، في المكتب، في المصنع، في المحل، في الورشة، ولا في بيت ربنا؟ في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. يلي بتحب النبي صلى الله عليه وسلم، النبي غضبان قوي على اللي بيصلي بس في بيته، اللي بيصلي بس في أي مكان غير بيت ربنا. لقد هممت كما في الصحيح من حديث أبي هريرة قال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد هممت أن آمر رجلا فيؤذن بالصلاة، ثم آمر آخر فيقيم الصلاة، ثم آمر آخر فيحتطب لي حطب، ثم آمر آخر فيؤم المسلمين، ثم أذهب ومعي رجال معهم حزم من نار لأحرق بيوت من لم يشهدون معنا الصلاة. فين بتصلي؟ فين؟ سيدك عبد الله بن مسعود كما عند مسلم قال كلمة عجيبة قوي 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 تخاف منها: من سره أن يلقى الله غدا مسلما. سؤال: هو أنا ينفع ما أقبلش ربنا مسلم على التوحيد؟ يعني ما أقبلش ربنا على الحنيفية السامحة؟ يعني ينفع أقبل؟ هو أنا ممكن أقبل ربنا وأنا كافر؟ في الزمان الذي صرنا نستنشق فيه الفتن ده، فتن الشهوات وفتن الشبهات وفتن على كل مرأة ومسمع ومن كل الألوان، أخرة الذنوب وأخرة المعاصي وأخرة التواني عن طاعة الله والقعود عن طاعة الله عز وجل. لا تنسى أنك تتعامل مع الغني، غني عن ركعتينك وعن جنيهينك وعن سجدتينك وعن عمرتينك وعن الختمة والذكر، ده غني عن كل عملك. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. غني سبحانه وتعالى، وعزيز وغيور. يغار على قلب عبده المؤمن أن يرى فيه غيره، يغار على حال عبده المؤمن أن يعصيه على مرأى ومسمع من الله عز وجل. غيور سبحانه وتعالى. آخرة المعاصي وآخرة الذنوب، آخرة الغيبة والنميمة والزنا والربا وسوء الأخلاق، آخرتها
كفر بالله عز وجل. ثم كان قال الله عز وجل ثم كان عاقبة الذين أساءوا، أدي سيئة، السوء وسيئة ورا سيئة ورا سيئة، أن كذبوا بآيات الله، آخرتها كذبوا بآيات الله. قال الله عز وجل بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته. كانت سيئة ممكن بركعتين يتوب وخلاص وخلصت والموضوع محيت وعافى العفو سبحانه، ولكن سابها وعدت حتى ارتكب أبشع منها فصارت خطيئة، فصارت كبيرة، فعلى القلب الران واسود القلب فتغير الحال، واستدام هذا التغير فمات بسوء المنقلب، سوء خاتمة. ما جاتش من فراغ، ده هو صبر على معصية ربنا لحد لما مات بهذه الميتة. ثم كان بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته. فبيقول من سره أن يلقى الله غدا مسلما، الطريق منين يا ابن مسعود رضي الله عنك؟ أن يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن في المسجد. وزمان شيخنا علمنا إذا كنت تصلي لله فصل حيث أمرك الله، وإذا كنت تصلي لنفسك فصل حيث دعتك نفسك. تصلي لمين؟ حيث ينادى بهن. ولقد كان يؤتى بالرجل يهادى بين يعني تعبان، يعني مش قادر، يعني بيتعجز، يعني رجليه وجعيه، يعني ربما يكون مشلول ويحمل. آباءنا الطيبين العاملين ما تركوا لنا مقالة، تلاقيه يحمل ويأتي لا يفرط أبدا. ولقد كان يؤتى بالرجل ممن كان قبلكم، يؤتى بالرجل يهادى بين الرجلين فلا يمنع ذلك أن يقوم في الصف. ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف لتركتم سنة نبيكم، ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم. صلي في بيت الله. يبقى قلنا إمتى؟ أخبارك إيه مع المواظبة على الصلاة في أوقاتها؟ وفين؟ في بيتك ولا في بيت ربنا حيث أمرك وناداك؟ وإزاي؟ وده ما يقولوا التقيل يجي ورا، أهمها إزاي؟ بتصلي إزاي؟ زي النبي صلى الله عليه وسلم، يعني بتقوم بالإجلال والهيبة والتعظيم والخوف والاطمئنان في القيام، والاطمئنان في الركوع وتعظيم الله عز وجل في الركوع، والاطمئنان في السجود، والاطمئنان في المجلس بين السجدتين. ده ركن على فكرة وبسميه الركن المهجور وهيجي لك الوقت الحديث. الاطمئنان والاطمئنان في الرفع بعد الركوع وقبل الهوي إلى السجود كما كان رسول الله يفعل. ولا بتصلي لحالك؟ ولا أنت زي الرجل الذي جاء أمام النبي فصلى؟ النبي عليه الصلاة والسلام في المسجد ولوحده، جه واحد صلى، قام وركع وسجد وسلم وآتى ليسلم، السلام عليك، قال عليكم السلام، ارجع فصلي فإنك لم. قال له لم، أنا مش من مصلحتك إن أنا أخدعك وأقربك وأحبك واخدعك وأقول لك أنت كده كويس. لا، أنت ما صليتش. يبقى قايم من نومه من عز النوم وجاي مقتول من الشغل ويجي يصلي العشاء وهو قلت له والله العظيم يا عم الحاج دي ما صلاة قبل بيها ربنا. وشيخنا قبل كده قال له والله أنا لو رب مرضى بالصلاة دي. إيه ده أنت بتصلي في دقيقتين ونص وعارف هتقف ساعتين عشان تطلب الدنيا. إيه ده؟ قال له ارجع فصلي فإنك لم تصلي. طب ماشي يا رسول الله. وراح مطول شوية وجاء النبي صلى الله عليه وسلم قال ارجع فصلي فإنك لم تصلي. عايزين نعدل الصلاة دي، مش أخدعك، أنت ما صليتش. كما عند ابن خزيمة وصحيح ابن حبان أن النبي صلى الله عليه وسلم في مسند أبي يعلى نظر إلى رجل، ده واحد تاني، نظر إلى رجل فوجده لا يتم ركوعا، بسرعة وينقر في سجوده، عارف ويروح رافع وفجأة تلاقيه هو بينهج يروح السلام عليكم السلام عليكم الحمد لله صلينا. تلاقيه يقعد ساعتين في المسجد من غير صلاة ودقيقتين لربنا. هو أنت جاي على عشان الصلاة؟ ويسلم
وينقر، يعني انا بقول بالراحه عشان الحديث ده تقيل قوي وصعب قوي ومش عارف اللي بيحب النبي هيستقبله ازاي، انا مش عارف بصراحه. وينقر في سجوده، فاشار اليه النبي، الراجل التاني النبي علمه لحد لما اطمن على صلاته وقام، فنظر الى هذا وقال لو مات هذا الان لمات على غير مله محمد. ما اعرفكش، الصلاة دي مش صلاتي. انا بقول لك انا قمت لحد لما رجليا ورمت. انا بقول لك انا كنت اقوم بالتعظيم والخوف والاجلال والهيبة فابكي حتى سمع بكائي من صدري. انا بقول لك سجدت حتى ظنت عائشة انني مت. انا بقول لك رجليا اتشققت من كتر القيام. أنا بقول لك عايز أقول لابن مسعود لما قال رضي الله عنه، لما قال لقد كان يؤتى بالرجل يهادى بين الرجلين، بقول له لعلك يا ابن مسعود قد رأيت هذا الرجل هو سيد الرجال رسول الله، سيد الرجال رسول الله صلى الله عليه وسلم. كما عند البخاري من حديث عائشة قالت وكأنك شايف بقى عشان هي حبت تحطك في الحدث، قالت كأني أنظر إلى قدمي النبي تخطاني في الأرض كده. طب ما ترفع رجلك يا رسول الله وتمشي، مش قادر مش قادر، تخطاني في الأرض وهو يتهاوى ويتهادى على العباس والفضل بن العباس حتى يقوم ويذهب لصلاة الجماعة، تخطاني في الأرض. وانت اقول لك انا الحمد لله رجلي تعبانه جدا وضيف رجلي بينقح عليا بصراحه فهبيع العشاء وراحت عليا نوم وليس في الامكان افضل مما كان، هنعمل ايه؟ سيدنا علي بن ابي طالب قال للنبي الكلمه دي، النبي زعل منه جدا، راح مره صحيهم لقيام الليل هو وفاطمه رضي الله عنهم بيخبط، فتح علي بن ابي طالب وكانا نائمين فقال الا تصليان؟ سيدنا علي حب يقول بقى كلمه بقى هي بقى ايه يعني، قال يا رسول الله أنفسنا بيد الله. حلو الكلام ماشي، إن شاء ابتعثنا وإن شاء راحت على نوم، أعمل إيه؟ ما ردش عليه النبي صلى الله عليه وسلم. قال فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم انطلق وولى مدبرا عني وهو يضرب بيده فخذه ويقول وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. بيجادل في إيه عليه؟ بيجادل في إيه؟ لا لو أردت لقمت، لو أردت لدبرت، لو أردت لأخذت بالأسباب، هي دي. المهم قال له ارجع فصلي فإنك لم تصلي. ليه كان بيصلي بسرعة؟ قال اطمئنان. النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ينظر الله إلى صلاة عبد لا يقيم صلبه بين ركوعها وسجودها، اللي هي وقفة ايه؟ سمع الله لمن حمد، لا ينظر الله إليه سمع الله الله، هو يقول كده سمع الله الله أكبر، لا اقف هنا في اطمئنان. بين السجدتين في ركن ما ينفعش الصلاة تبقى صلاة من غيره، اللي هو ايه؟ اقعد شوية عشان في دعاء لازم تقوله وانت قاعد شوية عشان دوت ركن، والنبي كان بيطول في الجلسة دي اللي يا رب اغفر لي رب اغفر لي رب اغفر لي. الدعاء التاني رب اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وارزقني. سيدك أنس رضي الله عنه عاش وعمر في الصحابة، قعد مع كبار التابعين وأدرك صغار التابعين، فقال لأحدثنكم إني لا آل أن أعلمك أن أصلي بكم، إني لا آل أي لا أقصر، أن أصلي بكم كما كان رسول الله يصلي بنا. فراح ذكر الصلاة صلى الله عليه وسلم وراح قال إيه؟ كان إذا رفع رأسه من السجود لم يسجد السجدة الثانية، يعني كان يطيل هذه السجدة حتى يقول الرجل منا أنه قد نسي. كان بيطول إيه؟ السجدة دي. قال وكان إذا رفع رأسه من الركوع لم يهوي إلى السجود حتى يقول قائل منا قد نسي. فدول إيه؟ ركنين. سمع الله لمن حمده. النبي صلى الله عليه وسلم كان بيقول بقى كتير بقى ما تقولوش أو احفظوا، هذا أفضل لك، بس اقف كتير وادعي ربنا سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، إلى آخر الأدعية. إمتى؟
وفين وازاي. عايز تعرف انت بتصلي ولا ما بتصليش؟ قيس صلاتك على صلاة النبي. كأني بهذا العبد يحاسب. فنظر الله عز وجل إلى صحيفته قال: عبدي لم لم تصلي؟ فيقول: وعزتك وجلالك والله صليت يا رب، وعزتك وجلالك صليت. فيقول: نعم صليت، ولكن لا كصلاة حبيبي محمد. الصلاة دي مش زي صلاة النبي، لا في القيام ولا في الركوع ولا في السجود ولا في تحقيق الأركان إلى آخره. أسأل الله أن يعلمنا وأن يفهمنا وأن يفقهنا وأن يجعلنا نستني بسنة النبي صلى الله عليه وسلم وننصره حق النصرة حتى نكون معه في الدنيا بالاستنان بسنته، وفي الآخرة بشفاعته ورضوان الله عز وجل في جنته. اللهم اغفر لنا وارحمنا، على طاعتك أعنا، من شر عبادك سلمنا، إلى غيرك لا تكلنا. يا رب خذ بأيدينا ونواصينا إليك أخذ الكرام عليك، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله.